السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الحلقة الماضية اتكلمنا عن ارس ديجيتا ونظريتي اكس and واي. اليوم قصتنا عن عمر شاب انضم قبل عدة سنوات لشركة نفطية ضخمة بعد حصوله على عرض عمل بمميزات رائعة، راتب مغري وعدة بدلات، سكن محترم جدا على حساب الشركة، فرش للسكن المحترم على حساب الشركة، تدريب مكثف طوال السنة، بيئة عمل مميزة. يعني باختصار وظيفة الحلم لأي شخص. بعد 3 سنوات استقال عمر بدون وجود فرصة بديلة، وضحى بكل مميزات وظيفته، ويقول السبب انه ما حصل نفسه في الشركة وانهم ما اعطوه فرصة للنمو. وانا اقول انه عمر ما حسبها صح، لان الشركة تتبع نظرية زد، وهذا الشيء ما يناسب شخصيته. موضوع اليوم نظرية زد من نظريات المنظمات. نظرية زد أو ما يسمى بالإدارة اليابانية ظهرت مع الطفرة الاقتصادية في آسيا، واللي ظهرت في أواخر الثمانينات. ابتكر هذه النظرية الدكتور ويليام أوجي، اللي عكف على دراسة السوق الياباني في محاولة لمعرفة سر نجاحهم وإنتاجيتهم العالية. وبالفعل خرج أوجي بالوصفة السحرية والمنتشرة في الثقافة اليابانية، وسماها النظرية زد لتطبيقها على الشركات الأمريكية. نظرية زد ببساطة تقول لا إكس ولا واي، إذا كنت تبغى الموظف يعطيك كل ما عنده، اعطيه انت كمان كل اللي ممكن يحتاجه. بمعنى انك تدعمه في مسائل العمل باقصى شكل، ولكن ما توقف عند هذا الشيء. بالعكس، المفترض انه دعمك يمتد ويستمر حتى خارج نطاق العمل وفي حياته الشخصية. تتأكد انه مرتاح في عمله وكمان في بيته، وتعطيه كامل الثقة، وحتشوف افضل النتائج. يعني باختصار كأنهم أسرة واحدة. بالتأكيد انه هذا النظام رائع جدا، والجميع يتمنى يشتغل في بيئة داعمة بهذا الشكل. بس ارجع اقول لك لا تستعجل، لانه ببساطة ما في حاجة ببلاش. فكرة الأسرة هذه جميلة جدا، ولكن في مجال العمل قد لا تكون مناسبة للجميع. يعني في الأسرة مثلا طبيعي جدا انه ابوك يقول لك اترك اللابتوب وروح جيب عمتك من المطار الساعة 2 في الليل. وفي هذه الحالة صعب جدا انك تقول له لا، لأنه من المفترض أنه هذه أسرة، بالتالي الجميع يتعاون ويخدم أهداف الأسرة بغض النظر عن حاجتك أو تطلعاتك أنت الشخصية. نفس الشيء ينطبق على هذه المنظمات. One for all, all for one. المنظمة لها أهداف معينة وتحتاج أنها تحققها، بالتالي ممكن تجد نفسك بتنتقل من وظيفة لوظيفة مختلفة تماما في نفس الشركة عشان تحقق أهدافها. اليوم أنت شغال محاسب مثلا، بكرة تشتغل في خدمة العملاء، اليوم شغال في الرياض، بكرة تنتقل إلى الباحة، وهذا ما يعرف بالروتيشن. حتى لو ما عندك خبرة في الوظيفة لا تشيل هم، هم يدربوك ويأمنوا لك سكنك، بس أهم شيء لا تقول هذه مو وظيفتي أو عندي تطلعات ثانية. في الحقيقة نظريات المنظمات كثيرة جدا، وما تقتصر على نظرية اكس واي او زد. هرم ماسلو مثلا المعروف يستخدم في بعض المنظمات، وهو عبارة عن هرم من 5 درجات تعبر عن احتياجات الانسان. وضع فيها ماسلو عام 1943 الاحتياجات ابتداء من الاحتياجات الاساسية زي الاحتياجات الفسيولوجية، الاكل، الشرب، في قاعدة الهرم. والاحتياجات الأكثر كمالية تظهر كل ما اتجهنا إلى الأعلى، زي الشعور بالأمان والانتماء، وبعد كذا الوضع الاجتماعي وتحقيق الذات. لو طبقنا هذا الهرم على المنظمات حنكتشف إنه مو كل الناس على نفس الدرجة من هذا الهرم. يعني ما تقدر تجيب مثلا رئيس تنفيذي وتقول له أنت مميزاتك أكل وشرب بس، لأنه المفترض إنه هو في أعلى قمة الهرم ويبحث عن تحقيق الذات، كتاب ينشر له مثلا أو جائزة عالمية. في نفس الوقت ما تقدر تجيب حارس عقار مثلا وتقول له الأكل مو مهم، أنا أعطيك جائزة نوبل، إنه ببساطة حيقول لك إيش أسوي بها؟ أنا أحتاج أكل وشرب وسكن. هذا يودينا لنظرية The Hygiene Motivational Theory لهيرزلبرغ، اللي وضع معالمها في أواخر الستينات مستندا إلى هرم ماسلو للاحتياجات. في هذه النظرية قسم هيرزلبرغ احتياجات العاملين في المنظمات إلى قسمين أساسيين: Hygiene Factors أو الاحتياجات الأساسية، وموتيفيشنال فاكتورز أو العوامل التحفيزية. الهايجين فاكتورز باختصار هي العناصر الأساسية لأي وظيفة، زي مثلا الراتب أو المكتب للوظائف المكتبية. أما الموتيفيشنال فاكتورز فهي عبارة عن الأشياء اللي ممكن تعطي الحافز لموظف لإعطاء المزيد، مثل الترقيات، الجوائز إلى آخره. ويقول هيرزلبرغ أن الهايجين فاكتورز مستقلة تماما عن الموتيفيشنال فاكتورز، بمعنى ان اعطائك للترقيات والجوائز مثلا بدون سد الحاجات الاساسيه زي مثلا الراتب غير كافيه لتحفيز الموظف. ما تقدر تعطي شخص جائزه تقديريه مثلا وانت ما نزلت راتبه في الوقت وتتوقع انه ينجز. في نفس الوقت ما تقدر تنزل له الراتب في وقته وتوقف عند كده وتقول انه ينجز. لازم تعطيه المحفزات المعنويه حتى لو ما كانت لها اي قيمه ماديه.
الشاهد في الموضوع انه اهتمام الشركات والمنظمات بهذه النظريات والافكار لا بد منه، وقد يكون اهم شيء لاي منظمة حتى اكثر من اهدافها وعوائدها المالية، لان الموارد البشرية والناس هم اساس اي عمل واي منظمة، هم اساس اي بزنس، لانه هو المستخدم والمستفيد وهو نفسه مقدم الخدمة وصانعها، وبدون العنصر البشري او الانسان ما حيكون في وجود لاي منظمة سواء كانت مربحة او غير مربحة. وبنهاية حلقتنا نكون انتهينا من موضوع نظريات المنظمات. إذا وجدت الحلقة مفيدة لا تنسى تشاركها مع أي شخص تعتقد أنه ممكن يستفيد منها. شارك برأيك في التعليقات ولا تنسى تسوي لايك. وإذا حابب تتابع حلقات فكر شرفني بالاشتراك على قناتي في اليوتيوب من خلال الرابط في الوصف. شكرا لوقتكم، أخوكم إبراهيم السيد.